هذا مهم جدا. شأنه شتى أننا يجب أن نتحدث عن تحديث الذي سنقدمه في الصين. في الواقع في السباق الثاني من الموسم سنقدم فريق 3 مواصفات مختلفة لجناح ماكلارين الذي رأيناه في الاختبارات في البحرين. يجب أن نرى ما هي هذه النسخ الثلاث وما هي الفوائد من الفريق. نتحدث عن القواعد التي تفيد مناقشة مرة أخرى بعد السباق في الصين. بالنسبة لتغيير المشاركة وبالتالي هناك تخفيف غير فناء يتعلق بوحدات التركة. يجب أن نتحدث عن توتنهام الذي وقفت ضد كريستيان وعودته المحتملة في العديد من الأخرى. بعد أن قلنا ذلك دعونا نبدأ رذل الفوري. ملبورن كانت شيئا واضحا. فيراري هي القوة الثانية في الثلاثة. لوكلير وحين السباق في الفرنسيس ومن المحتمل أن يكون هذا هو الحد واللقص الذي يمكننا أن نعمله قبل السباق. بدلا من ذلك لم تتعلق الفرق الأخرى. لم تفهم ماكلارين بعد برنامج وحدات التركة من مرسيدس. وقد ريد فإن ثيارة تراني من تافين في التطوير يمكن تفانو لفريق مبتدئ مدريد باول فورد ولن تكث 60 مرة هنجدر حتى منافسا موثوقا ولن تتمكن حتى من إنهاء السباق الجائزة الكبرى. في ملبورن لن يزعج أحد توتنهام ولن فيراري وفستن يعرف ذلك وقد أخبر فريقه بذلك بوضوح قبل الانطلاق إلى أول ثلاثية آسيوية. الهدف هو العمل بجد أكثر من الآخرين والتسارع للوصول في أقرب وقت ممكن. ولهذا هناك تحديثات تتم بالفعل في الصين. بدأ الأمر صعبا في البداية وقد قال ذلك فريق فاسور نفسه، ولكن يبدو أن الشيء ما يتكرر. في الواقع كانت الخطة الأصلية تتضمن أول حزمة حقيقية من التحديثات في البحرين، لكن هناك متغير يريد حلها الأوراق، وهو عدم الاستقرار السياسي في الشرق الأوسط الذي يزيد من احتمالية إلغاء مراسل تلك في البحرين وتلك في المملكة العربية السعودية. وإذا تم إلغاء عطلتين نهاية الأسبوع من السباقات سيتم التوفير كبيرا مما يعير الحسابات فعلا وما يتم بالفعل ومكونات الجناح، وبالتالي قد يتم تقديم بعض التحديثات في وقت مبكر في آسيا إذا سمحت أوقات التشبك والبناء بذلك. وهنا تأتي الأخبار الملموسة، حيث قررت فيراري شفنا 3 مواصفات مختلفة من جناح ماكلارين إلى شنغهاي الصين. النسخة 1 التي تم التشكك منها بالفعل من قبل ألفيا في البحرين وتريناها في الاختبارات في شكلها الأكثر تفاعلا. النسخة الأكثر تقدما متوقعة قبل سباق جريدة كندا الكبرى، لكن في هذه الكثير افترى الفريق أن يقدم ما لديه بالفعل في الفلبات مع 3 مواصفات مختلفة متعشة لفهم ما يعمل بشكل أفضل في هذا السياق. وهذا يري أيضا شيئا مهما عن فيراري SF26. يبدو أن فيراري لديها ثقة متزايدة في السيارة التي هي تساكن مع تراكم البيانات في الحلبة. الجرأة في استخدام جناح ماكلارين اللاين ولا شلبة حيث تعتبر الخسارة السفينية بولاريشيرا. إذا قرر الفريق فعليا تركيبه في السباق سنكتشف ذلك في شنغهاي. الأجنحة انطلقت والكرة الآن في ملعب الهندسين في الشلبات الجناح فقط في التجربة الفورد أو أيضا طوال هطلة نهاية الأسبوع السباق. باختصار ستصل 3 نسخ محددة من جناح ماكلارين، بما في ذلك رأينا بالفعل في الاختبارات في البحرين والتي تمتها بالفعل من قبل ألفيا. وهذا يظهر لنا فيراري عدوانية تريد القتال من أجل اللقب، تريد إدراج مرسيدس. وكيف يمكنها القيام بذلك؟ بما أن المشاركة مجمدة في الوقت الحالي بسبب القواعد، فسيكون هناك تطوير في الأشهر القادمة عندما تفتح نافذة تطوير الأداء على المشارك.
لكن حتى اليوم لا يمكن التدخل بشكل ملموس لتفسيره. لذا ماذا يمكن أن تفعل فيراري لتحسين سيرتها؟ يمكنها التدخل من الناشئة الدينكية الإنجليزية عن طريق تقليل مقومات الغوين. مقدمة جناح ماكلارين الذي سيسمح لفيراري بكسب من 80 إلى 10 كاميرات المستقبلين بالطبع حسب الوصفات. ستصل نسخة الاختبارية في البحرين التي ليست الأكثر تطورا. دونها نسخة أولية من جناح ماكلارين الخلفي، لكنها بالفعل خطوة أولى. إنها بالفعل دليل على أن فيراري موجودة لتكيت وتريد أن تكون في المقدمة للقتال من أجل الانتصار. فاسور يخفف من الخماسي قليلا لأنه نام. فيراري هي خطر، لكن لوكلير أنها في المركز الثالث في أستراليا، وهاميلتون في المركز الرابع، والنتيجة رلا الورقة إيجابية. لكن فاسور لن يستقر رلا أمجادي، فالقائمة بتكين الوضع بوضوح. الفجوة مع مرسيدس في التصفيات بدت ضخمة 11 رلا الورق، لكن وفقا لفرانك فاسور الواقع مختلف. كانت 13 أمامهم وليست. جزء من تلك الفجوة كان بسبب منافسة واحدة من أكثر الحلبات تقرفا في السنة من حيث التايكا، مع قطاع يقرب 30 ثانية حيث لا يتم الكبح تقريبا من المنعطف 11 لدينا الكثير من المستقطعين، وقليل جدا من الفرص لشحن البطارية، وقد رانت فيراري بالضبط هناك. في السباق كانت الأمور أفضل وليس من باب الصدفة، لأنه في السباق يسمح الوقت باستيراد أجل إضافي مقارنة بالتصفيات. لقد سمى ذلك جيدا في تسوية الأمور، ولكن مع المسافة مع مرسيدس كانت أسرع ب 13 لفة. كان من المستحيل ببساطة المقاومة لمدة 58 لفة. يقول فاسور بوضوح كان بالإمكان البقاء خلفهم لمدة 10 لفات لا أكثر، لكن هناك عنصر واحد فاجأ بشكل إيجابي وهو الانطلاق. تستعمل أكثر ردا الصدارات واقتربت من مجموعة المقدمة، وشارت فانثر لماذا افترت في إثاراتها التي تزيد بشكل كسرى. كان هذا اختيارا تم اتخاذه منذ البداية بمنطق دقيق. لن يحدث هذا كل يوم أحد، لكنه سمة هيكلية من تصميم فيراري SF26. ثم قال فاسور شيئا مهما حول السرعة الأمامية. لا يجب أن نتخيل أنه سيبقى هكذا طوال الأعوام. تعرف مرسيدس الآن فيراري فوق بيقلنا من رد بيل وماكلارين، لكن الجميع سيكون بسرعة وتنردد في مقدار 13 في اتجاه كوك أيفر هي طبيعي جدا في هذه المرفأ. البطولة مفتوحة تماما. فيما يتعلق بالتحديثات، كنا إن الإمكانات ستصل إلى الصين ب3 نسخ، وقد تصل أيضا بعض الأشياء إلى اليابان، والخدمات الكبيرة قد تصل إلى البحرين. لذا كانت هناك سباق في البحرين، لأننا نعلم أن السباق في البحرين والسباق في السعودية في فترة كبيرة. لكن ما هو مؤكد هو أن هذه الإمكانات أيضا ستصل إلى الصين. في النسخة التي تمتها في الاختبارات وسنحصل على 3 مواصفات فيها. الهدف هو الاقتراب من مرسيدس على شلبت ذات خصائص تركة مختلفة جدا عن ملبورن. في الواقع يجب أن تقترب الصين أكثر من فيراري، وخصائص التركة هي محور موضوع أيفر يتطور بالتوازي. في الواقع بعدها الصين ستجتمع ألفيا، والفرق لتقنية إذا كانت الوظائف الجديدة للرامن 2026 بحاجة إلى تصريحات. كانت ملبورن واحدة من أكثر الحلبات تقرفا في السنة، حيث كان أكثر من 65% من اللفات إرادة الغاز المفتوح، مع القليل جدا من الشفن. الإثار الذي تم تقديمه ربما يكون أسوأ مما سنعته في معظم السباقات. ستكون بالفعل اختبارا أكثر تمثيلا. بلغت طولة هناك تقليل لقوة الMGK في مرحلة الإطلاق وزيادة في السوبر كليبينج الذي سيزداد من 250 إلى 350 كيلووات.
هناك شلن ظهر بالفعل خلال الاختبارات قد يؤدي توزيع التركات بشكل أكثر قابلية للإدارة رذذ المستقبلات. في الوقت الحالي يتم جمع البيانات، وبعد شهرين سيتم اتخاذ القرار. لذا لا تزال نفس القواعد السنية في سباق جائزة الصين الكبرى. بعد سباق جائزة الصين الكبرى سيتم اتخاذ القرار بشأن تقليل السوبر كليبينج وزيادة الطاقة المتشرة بالبوست، وبالتالي قد يتم تعديل الجزء الكوني من المشاركة الصار في السباقات. رؤية السائقين يتقدمون فقط باستخدام المشاركة الاشتراكية الداخلية في بعض الحالات، ورؤية بالتالي قدرة أقل للطاقة والمزيد من السائق الذي يصلون إلى فيراري. هذا هو الهدف الرئيسي. لذا سنرى ما إذا كانت هذين التعديلات يتم تطبيقهما مع رذا الرشا. يجب على الفئة الدفع في هذا الاتجاه لأن القطع اشتراء من الإدارة المفروضة للسنة. وانتبه، فهناك أيضا تعديل على نسبة الضغط في مرسيدس، وهذا سيؤثر سلبا على فريق بيقلنا. لنبدأ من نقطة ثابتة. ميزة مرسيدس في ملبورن لا تأتي من مصدر واحد. ليست فقط المشاركة، ليست فقط الهجاء، إنها مزيج من عدة عناصر تتكامل مع بعضها البعض، وفهم كيفية عملها معا هو أمر أساسي لفهم مدى صعوبة سد الفجوة بالنسبة للآخرين. العنصر الأول هو إدارة الطاقة. مع وجود 7 جول فقط متشتر في التصفيات، والأخيرا تصمم الحد من الرفع والتكلفة القصوى. يسبي فمن ليس فقط مقدار القوة التي تنها، ولكن كيفية استخدامها وكيفية إصدارها. وهنا يبدو أن مرسيدس لديها نهج مختلف عن الآخرين. بدلاً من الاعتماد بشكل أساسي على الرفع والتكلفة لإرادة شحن البطارية، تركز مرسيدس V17 على القصة الفاتك في المسار المفتوح عملياً، بدلاً من رفع القدم قبل الكبف الاستراتيجي الطاقة. تواصل مرسيدس الدفع رذا المستقيم وتستريد الطاقة، بينما لا تزال رذا الفايز المفتوح، مما يجعلها تصل إلى الكبف بشكل أسرع. هذه تأثير سلسلة مهمة. يسمح الرفع والتكلفة باستيراد ما يصل إلى 350 كيلووات، لكنه يتطلب وقت لوصول إلى هناك. والأهم من ذلك أنه يعني التوجه إلى الكبف بشكل أبطأ، بينما تعرف مرسيدس الكبف إلى داخل المنعطف بسرعة عالية وتستورد 250 كيلووات المسموح بها من القسوة فقط، شدًا أدنى من حيث الطاقة المستوردة، لكنه يسمح لها بقطع المستقبلات بشكل أقوى، وللقيام بذلك بشكل فعال تحتاج إلى هيكل يتثمل. وهنا يدخل العنصر الثاني في اللعبة. تبدو كيسة V17 وكان لديها خصائص تكنيكية ثانية وتوازن تسمح لها بدعم هذا النمط من القيادة دفع الثمن فيه. حال أندريا ستيلا من ماكلارين ذلك بسرعة V17 عرب مما تبدو عليه في المنعطفات. هذه ليست تفاصيل فنية، بل تعني أن ميزة مرسيدس تنبع أيضا من الهيكل وليس فقط من وفدة الطاقة. قصة واضحة. وجود محرك مرسيدس لا يكفي. يجب فهم كيفية إدارته وكيفية دمجه وكيفية بناء سيارة حول تعزز نقاط القوة والزبائن بحكم التعريف. يبدأون من موقف ضعيف في هذا الجانب، ومع ذلك هناك فصل منفصل كان محور حديث في هذه الأيام، وهو نسبة الرفع. تحدد الولاف الحالية الحد الأقصى عند 16.1 مقيسة في درجة شرارة الرفع، وكانت جميع وحدات الطاقة في أستراليا متوافقة. هذه نقطة ثابتة، لكن العديد من الشركات المصنعة أثرت بها. بفضل غرفة مسبقة في رأس الثوانة، يمكن لمرسيدس أن تصل إلى كيان أعلى عندما يكون المشارك في درجة شرارة التشغيل قيما في حدود 18.1 التي كانت الحد المسموح به في العام الماضي.
لا توجد أدلة عامة على أن وحدة بنغرث تصل إلى هناك، لكن من المؤكد أنها تتجاوز نسبة 16 عند ارتفاع الحرارة. وقد أثارت هذه المسألة جدلا حادا في الحاضرة. وجدت الفيا نفسها في موقف محرج، حيث أعلن المفوض الفني لوحدات التركات في البداية أن الفلد الذي قدمته مثل اسكيميت. ثم بعد مفاوضات طويلة توصل جميع المصنعين المجتمعين في اللجنة الاستشارية لوحدات التايكر PUC إلى اتفاق لتعديل الورث. اعتبارا من الأول من يونيو يجب أن تحترم نسبة الحد الأقصى 16 عند ارتفاع الحرارة تحديد عند 130 درجة حرارة الزيت. وتم إدخال تسامح في الاتفاقية يسمح بالقيمة القصوى المسموح بها 16.7 هذا التفصيل لن يعلن عنه رسميا، لكن ظهر في التقييمات الفنية. ماذا يعني؟ عمليا فإن مرسيدس قد تقر للتدخل في وحدتها، أو قد لا تحتاج لذلك. تقول مرسيدس أنه لن يكون هناك أي تدخل، بينما يؤكد المنافسة أنهم سيكون لتعديل وسيلة ربما بتوسيع فتشة غرفة الافتراق لمنع انطلاقها عند درجات الحرارة العالية. وتاريخ الأول من يونيو استغل كل فريق لديه 3 وحدات كاكاري ل 24 سباقا، نظريا 8 سباقات لكل وحدة. بالسباق الثامن هو في نوناكو في 7 يونيو، مما يعني أن مرسيدس إذا اضطرت للتدخل يمكن أن تفعل ذلك من خلال إدخال التعديلات على الوحدات الثانية دون قطع الدورة الرياضية للاستفتاء. هناك أيضا آلية أخرى في اللعب، وهي تلادو. لقد وضعت الفيا أداة لتجنب تكرار 2014. إذا كان أحد المصنعين أقل من 2% في القوة الفرارية والمرجع الذي هو مرسيدس فالتغليات يمكن أن يتطلب تحديثا استثنائيا خارج التجميد. هذا ذلك حافزا معكوسا وفقا لعدة مختصة في الشاذرة ومرسيدس قد تكون ومدا تخد من القوة في بداية هذا الموسم لإبقاء جميع المنافسين النسبة 2 بالناد مفهوم من الوسيلة مخاطرة محسوبة قبول أن تكون أكثر هردة الله لإقلاق العنان لإمكانات مخفية لاحقا في الموسم. الجهة الوحيدة التي يمكن أن تصل إلى الأدوية حتى الآن عندها التي تمر بالسباقات الحقيقية، وقد تجد نفسها تتجاوز نسبة 4 مما سيسمح حتى من بثايبات التحديث. شنغهاي ستقل شيئا أكثر على شلبة مختلفة جدا عن ملبورن تقال استهلاكا للطاقة مع منفعيات الشراء والمزيد من فرص الشفع. قد يتغير المشي ليس بشكل جيد ولكن يتغير، لذا الآن نعلم يقينا أنه اعتبارا من الأول من يونيو في تغيير معدل الوضع ولا الأقل غير الفرصات الثابتة، وسيسمح بأقصى نسبة 16.7 مقايسة بالطبع عند 130 درجة حرارة الزيت. وانتبهوا أن هذا سير تماما أيضا المشاركات في الحلبة. في الواقع من يدعي أن مرسيدس تستخدم نسبة ضغط أعلى في السباق، وأصبح هذا الغان نفرا منه. دعونا نكتب فسنكون رغبة هذه الوحدات التركات في الوحدات الثانية من الموسم. نعلم أن هذا العام من المتوقع أن تكون هناك 3 وحدات في السنة 24 سباقا، لذا 8 سباقات لوحدة واحدة. لذا من الوحدات الثانية التي ستستخدم في النصف الثاني من العام ستحتاج مرسيدس إلى التدخل من خلال تقليل نسبة الضغط، لذا سيفتح غرفة الافتراق أكثر وتكون بتقليل نسبة الموجودة في الحرارة، وبالتالي تنفيذ أجل أقل فيما يتعلق بالمشارك الحراري في السباق والتنفيذ. انتبه أن هذه تفاصيل مهمة جدا. ما شيء آخر قد أن مركزة في هذه اللحظة يبدو أنها لا تدفع بالحد الأقصى لإبقاء جميع المنافسين من صنع المشاركات ضمن 2% من الأداء باستثناء هوندا، وهذا قد يكون ريبا لصنع المشاركات المختلفة. الفاكتور في 3
وتفكر أيضا فيريد بالفورد بشكل حاسد. ولم من أن هناك أيضا عديد من الغاها في الاعتبار، لكن انتبه أن هذا ريب لن تنفيذ التي قد تبدو في الدفع بدلا من ذلك في الجزء الثاني من الموسم عندما يتغل أدو أقل فعليا. لكن دعونا نتحدث أيضا عن أستون مارت، لأن الشركة سولفرتون تروي شيئا مهما حول مدى صعوبة ذلك في بداية الموسم، عندما تبدو بالفعل متأخرا عن الجميع. ملبورن بالنسبة لأستون غير MR 26 لم تكن سباقا، كانت اختبارا مدفوعا بين الآخرين مع الهدف المعلن لجمع البيانات واكتشاف المشاكل وفهم السيارة. ألونزو وشوويل انسحب في اللفة 37 من 58 ليس بسبب هطل مفاجئ، ولكن بسبب قرار دقيق من الفريق للحفاظ على المكونات، لأن قطع الغير نادرة. البطاريات التي توفرها غير متشائم بكثرة، غير فقط 2 عطلة نهاية الأسبوع في ملبورن بأستراليا، وكسر الشيء في الثاني الغرفة مع عدد أقل من الإمكانات. المشكلة الأساسية نعرفها منذ الاختبارات. الاهتزازات من محرك B6 كانت تؤذي البطاريات. توندا وثيل مرتن عملوا ليلة فينا اختبار البفرين والثياب فينا قاموا بذرات الشبه مستمرا للعثور على تدبير مضادات وشيء ما تفسر. تسرع جنت تكثر من كان متوقعا، وهذا بالفعل إشارة إيجابية، لكن الصورة الوامرة تبقى صعبة. كان ألونزو واضحا بشأن الصين، سيكون متفائلا حتى مجرد التفكير في إنهاء السباق، لأن نقص قطع الغيار أيضا في شأنه شبيك، بما في ذلك البطارية. ستصل المكونات من التزويد فقط في السباق في البفرين يذهب مما سوف هطلة نهاية الأسترالية إلى سباق اختبار أيفرا، حيث الهدف ليس إنجاح بل الاستمرار في التعلم وجمع البيانات فضل الهيكل ووحدة التركة ووسيلة السباقات في الشركة الأوسط بشرط أن تقام في حالة أفضل قليلا على لوكلير. في هذه الأثناء تعمل الأدوية ونوعي رذنية، ويقولون أن الهيكل لديهم كريات يجب فتحها، لكن الوقت متغير والمفقود واثنان من الثواني من الكلمات لا يمكن التعامل معه في أسبوع. ونصل إلى الجدول الثاني، لأن هذه ربما تكون الخبرة الأكثر أهمية في السيارات الأخرى، حيث تتداول الشريعة بقوة حول إمكانية الجائزة البفرين الكبرى وجائزة الثدية الكبرى. ومع ذلك فإن الخبرة الأكثر فضين يأتي من خلفية اجتماعية، حيث يزعم أن أحد المشجعين قد شارك رحلة إلى الصين مع إسحاق أجير وإندن ثي، وكان قد شهد محادثة غير رسمية بين الاثنين حول موضوع الجدول الإنجماني. تجارة متحدثا إلى هنتولي كان قد مزيفة. هناك مسابقتين أقل الفوز بالنسبة لكم، نكتة بالطبع، لكنها كيلت بخفة من يعرف بالفعل كيف نثمره. يجب أن يقال بوضوح أنه لا توجد حتى الآن اتصالات رسمية من قبل الفورمولا ألفيا تشير أن هذه السباقات قد تموها. بالطبع هي مجرد شائعات، لكن سنرى كان أيضا في السيارات والأسابيع القادمات ما سيكون إذا كانت سباقات البفرين أو السعودية تبعها كانت ستبدل بمسابقة أخرى، أو ربما واحدة من الاثنين الموضوعين ستبدل وصارت أيضا إذا كانت ستحدث فيترات على الجدول الثاني. تأثير شيء بالحديث عن ريد باوث، سمعنا الآن ذاتي في ريد باوث. هل الذي انحاز دين ريد باول شككت نتيجة أفضل من المتوقع في ملبورن بعد الاختبارات في البفرين؟ كنا نعلم أن ريد باول كانت القوة الرابعة، بينما في أستراليا تمكنت من المنافسة مع ماكلارين لتكون هناك كبوة ثالثة. قائلة هنا فيراري ومرسيدس في الوقت الحالي من كوكب آخر وهما في المقدمة، لكن ماكلارين تبدو كالقوة الثانية. لكن ريد باول تسعى للتنافس مع ماكلارين وستحاول المنافسة معها السباقات القادمة،
لقد رأينا أن أجير انسحب في اللفة 11 بسبب مشكلة تقنية في وحدة التركة في أستراليا، بينما كارما فيرستم برودة مذهلة من المركز إلى 20 إذا السادس. كما ثاشي في بيقلنا الذي قدم ديبيو استثنائي في أستراليا مع ريسولز وكارلا إنه موهبة يتابعونها منذ سنوات منذ أن كان لندلد في الخامسة عشرة أو السادسة عشرة من عمره. يتبعه فريق ريد وهو موهبة تبرز أيضا خلال الموسم. سنرى يحصل على نتائج في مناسبات متعددة، لذا تقدم الكثير من التحديثات لموانئ الشباب في ريد باوث، ويجب الانتباه أيضا لرودة هورنر، لأن هورنر تضرب في الرودة إلى 2001 خلال أن يسبق شريكا في أحد الفرق، وبالتحديد فريق البين من خلال شراء 24% من الأسهم تنكار ثانيا شركة أوترو كابيتال، وبالتحديد في شراء 24% من أسهم الفريق. لكن توتو وولف اعترض على ذلك لأنه قال أنه يرغب أيضا في شراء تلك الأسهم لأنه يعتقد أن البين في الوقت الحالي شركة تستغل أرسيس. في الواقع نعلم أنه اعتبارا من 2026 ستستخدم البين وفريقات من متفقين عن التوريد التاريخي لمشاركتهم، لذا هناك نزاع دفين في وفريديريك مع رابط ثالثة في الاستخدام رادة إثنين البين للفسوي رادة مزيج من ثالثة، وذلك أيضا لأنه لا يريد رودة كريستيان إلى فورمولا 1، وكريستيان الذي يتواجد هناك يراقب وينتظر فرصة للرودة السيرك التي قد تأتي أو لا تأتي. سنرى ذلك في المستقبل. فاخبرني في التعليقات برنيك في جميع الأمور التي تناولناها في مثل. كمان أراكم دائما بترك إعجاب والاشتراك وتفعيل الإشعارات حتى تنسوا تتعلق بثنا ونبثر. هنا من هذا كل شيء نراكم في فيديو قادم.